مرحبا بكم على قناة قيس القارة التونسية. في حلقتنا الأولى من ديكوفرير لو سيت دي تونيسير باش نتعرفوا على أخطاء السيت هذايا وشنو المشاكل اللي نجم واحد يتعرض لها. حسب تونيسير لا dernière actualisation اللي صارت في السيت دات من عام 2013 معناها de l'année 2013. السيت هذايا حسب الانسبكسيون اللي عملتها عليه معمول بال ASP.NET والتكنولوجي متاع ASP.NET معناها الغومونت aux années 90. دونك حسب اعتقادي أنا السيت هذايا تعمل أول مرة في 1997 ومن 1997 حتى لتوا ما لاحظناش تغير في السيت وما لاحظناش أوخ إنجازات ولا تحسينات من شركة الطيران الجوية التونسية تونيسير. هات نشوفوا توا مع بعضنا شنو اللي ما يمشيش في السيت هذا. قبل كل شيء باش نمشيو في الاسباس كليون معناها لو سيرفيس ريزيرفي اي اشتي. دونك اول حاجه كي نختار ولا كي نختاروا الي سامبل عندنا لو شون فول روتور il n'est pas désactivé. Donc, on clique à aller-retour, normalement, il doit être activé. Qui clique à aller simple, il n'est pas désactivé. Donc, شنو مشيت عملت؟ مشيت كوبيت معناها les fonctionnalités نتاع تونيسير. هاو un petit exemple où j'ai pratiquement tout réduit où j'ai laissé que l'essentiel. Donc عندنا le vol نتاعنا يا اما aller simple ولا aller retour. عندنا notre aéroport de départ اللي هو اخترته انا فرانكفورت و l'aéroport d'arrivée اللي اخترته تونس كارتاج. donc عندنا date de départ اللي هي le 30 معناها غدوة le samedi 30 décembre 2017 et le retour c'est نهار 3 جانفي 2018. دونك باش نوريكم توا كيفاش انك نكليكي على الي سامبل لو شون il est désactivé نعاود كليكي على الي روتور il est réactivé. دونك مرة أخرى désactivé الي روتور il est réactivé. دونك الحكاية هذه بنال ياسر معناها في كلمتين. فما فونكسيون في معناها الفيلد انبوت اسمها اون كليك. في الفونكسيون هذه تعمل دوكيمنت جيت اليمنت ليليمون نتاع الشون وين فما لو جور داريفي ومن بعد تحط لو فيلد معناها لو فيلد تحطو انيبل تحطو فولس ومن بعد كي تعاود تكليكي على الي ريتور نفس الفونكسيون اون كليك وفي بلاصه ما تحطو ديزاكتيفي تحطو اكتيفي. ترى هاد خلينا نشوفو اليمون انسبكتي الاليمون تو تشوفو مع بعضنا لو كود. دونك لو كود il est très simple. donc كي نمشيو aller simple on va mettre inspecter l'élément. donc عندنا الفونكسيون اون كليك. دونك تعيط للدوكيمون تعمل له get element by id والاي دي اف inbound هي نتاع الشون لو جور داريفي اللي هو كي نعملو لها انسبكتي لنا تظهر لنا الاي دي نتاع الشون اللي اسمها اف inbound. دونك الاي دي هذه خديناها ونحطو الفيلد disabled معناها on va désactiver le champ نحطوه الترو معناها vrai. وقت اللي نكليكيو على الراديو بوتن aller retour لا فونكسيون اون كليك نتاع الشون هذيا aller retour
elle est exécutée وكيف كيف نعمل document get element by id f inbound اللي هو le jour de départ ونحطوا property disabled حتى على false. معناها حكاية بنال ياسر، معناها تتعمل في même pas 10 minutes. معناها الحكاية هذه معناها متاع الاكتيفاسيون ديزاكتيفاسيون متاع الشون عندها فوق جو سي با فوق 10 سنين معناها، وهي مازالت مكسرة حتى لتو. هذه pour ce qui est pour le champ. La deuxième chose هي مثلا pour la sélection de l'aéroport de départ ou l'aéroport d'arrivée. ما نعرفش علاش on peut pas معناها faire une recherche لنا، معناها كي انا نحب نلوج على l'aéroport فرانكفورت ولا باش نمشي لإسطنبول، bon c'est simple, je peux mettre le i في الكلافيي، mais معناها كان ينجم واحد يعملها ما احسن. دونك باش نحطوا l'aéroport d'arrivée Tunis où on va choisir une date. Donc date باش تكون le samedi معناها غدوة، ou le retour ça va être le mardi. Donc هذه شنو اخترت. دونك وقت اللي باش نحط rechercher فما ترانزاكسيون بالصير. دونك مالا انا الترانزاكسيون هذه باش نعملها على تيت اكزامبل نتاعي انا اللي هو موجود لنا. دونك on va mettre rechercher. دونك تونسية باش تعيط على الاي ترافل. الاي ترافل هذايا عملت تونسية ديرنييرمون معاه كوبيراسيون باش تحسن السيرفيس نتاعها. هذايا قبل في الصيف قبل يمكن 6 شهور ولا عام كان ديما تجي بوند حمراء ايرور دو سيرفور ولا ايرور دو كونيكسيون، ما نعرفش علاش، وما نجموش حتى معناها ما نجموش حتى نعملوا حتى شيء، ما نجموش حتى ناخذوا تيكي على تونسي. دونك هما دوبوي يمكن 6 موا حسنوا كيما نقولوا لا كاليتي دو سيرفيس لنا، تعملوا كوبيراسيون مع اي ترافل اللي هي عطاتهم البلاتفورم pour avoir quelque chose d'acceptable pour le client. معناها انا نرى الحكايه هذه كنت عندكم 20 سنه كنت تنجموا تعملوها. معناها اوز قداش من تيكي واحد كليون حب يقص ما نجمش يقص خاطر السيت نتاعكم ما يمشيش. توا زاد ما قعدتوا نعرفش انا انتر 15 و 20 ans معناها باش تصلحوا الحكايه. الحاجه اللي تقلق هي اللي مثلا لو تيكي معناها بور قداش معناها 3 جور ولا 2 جور يكوت 600 اورو. هذه معناها l'une des choses قلق. 600 euros c'est beaucoup d'argent pour 3 jours. و la fête de l'an معناها ماهيش حاجة لازمة برشا باش واحد يروح. دونك نرجعوا للسيت دو تينيسير. توا شنو باش نعمل باش نوريكم كيفاش فما دي زيرور مازالوا موجودين في السيت. دونك انا توا باش نرجع الشهر التالي، باش ننزل على البوطون هذايا في الكالندريي باش نرجع الشهر التالي. Donc, ça est une erreur. L'erreur هذه عندها علاقة بان lien qui n'existe pas. Donc, ما عنديش solution للحكاية هذه، مي إن شاء الله تونسير تصلحها. Donc, l'erreur elle est encore là. Donc, نعاود نكليكي مرة أخرى فما exception. كيف كي نحط الكالندريي باش نمشي مثلا باش نمشي من شهر ديسمبر فول روتور باش نمشي شهر قبل تصير نفس ليغور. دونك نعاودوها مرة أخرى. دونك هذه لي زيرور اللي موجودين. توا باش نحكي لكم على كيفاش انا كان جيت الويب ماستر معناها اون شارج دو سيت دو تونسير، كيفاش انا je vais restructurer le site de telle façon معناها les utilisateurs auront plus de facilité à accéder à l'information ou ما يقعدوش زاد يتعبوا رواحهم à remplir les champs.
الموجودين لنا. دونك نوريكم السيت اللي عملته هنا. هذا هو السيت. Ce site était un prototype pour le site de Tunisair en 2018. On a le logo de Tunisair avec l'Arzela. On a un Tunisair Launchpad où une femme a les services. Pour l'instant, le service الموجود هو le service réservé à un vol. Donc, إذا كان cliquer لنا réservé à un vol, je vais automatiquement aller sur l'espace client, le service réservé à un vol. Donc, juste نوريكم كيفاش j'ai présenté l'actualité. Dernièrement, سمعت اللي تونسير عندها l'anniversaire نتاعها تعمل le 20 octobre. Donc, لنا quelques informations bien structurées معناها pour pouvoir lire les informations de Tunisair. Donc, نمشيو le service réservé à un vol. Donc, c'est la même chose. هي cliquer Tunisair Launchpad ou تمشي espace client réservé à un vol, et ben tu te trouves là. Donc, معناها اللي توا باش نعمروه اللي عمرناه في السيت دو تونيسير باش نعمروه لنا في السيت نتاعي انا السيت بروتوتيب. دونك كيما وريتكم في الاكزامبل القديم اللي عملته انا وين لو شون il est désactivé et réactivé. Et ben عملته زاد لنا في السيت نتاعي. دونك اذا كان نحط aller simple, le champ il est le jour de retour il est désactivé, aller-retour il est réactivé, la date de retour. Donc الحاجة الجديدة اللي هي توا عندنا les mêmes aéroports كيما تونسير. دونك الحاجة الجديدة اللي هي إذا كان أنا نعمل petite recherche ونكتب F تجي automatiquement l'aéroport de Francfort. إذا كان مثلا نحط I تجيني اسطنبول. إذا كان نحط P تجيني des propositions comme Palerme ou Paris ou Prague. Donc أنا باش نحط T. Donc باش نختار Tunis, Carthage. Et on va choisir la date d'aller اللي هي باش تكون le 29 معناها décembre 2017 اللي هو نهار سامحوني le 30 décembre 2017 اللي هو غدوة نهار السبت. Et le vol retour ça sera le mardi. قبل باش نحط ريشيرش باش نوريكم حاجة جديدة أنا زدتها ماهيش موجودة في السيت نتاع تونسير اللي هي اللي انت تنجم تعمل swapping ولا tu peux échanger les deux aéroports. donc حاجة سهلة مثلا تحب تشوف هكا l'allée retour من فرانكفورت لتونس و l'allée retour من تونس فرانكفورت. donc قبل ما نحط rechercher باش نرجع l'exemple اللي عملته et on va mettre la même date كيف le 30-12 de 2-1 باش نحطو rechercher. donc في الكا هذي ما عادش نستحق السيت نتاع تونسير خاطر ديريكتومون حضرت الترانزاكسيون اللي هي تبعثت الاي ترافل. دونك انا تو باش نعمل ريشيرش ولكن الريشيرش هذه ماهيش باش تعمل في السيت نتاع تونسير مي سيت الماني اسمه اوبودو opodo.de. هو باش نحط لكم في المنيو حطيت لكم السيت نتاع تونسير اوبودو. دونك باش نكليكي على اوبودو ديريكتومون باش تعديو على السيت نتاع اوبودو. دونك هذا زاد عنده الفونكسيوناليتي نتاع الايشانجي. دونك باش نحط فرانكفورت كيف زاد هو يجي يعمل لي بروبوزيسيون اما يعمل لي برشا بروبوزيسيونات ساعات واحد ما يستحقهاش الحكايه. دونك باش نحطو تونس. دونك هذيا دونك يظهر الكالندريي. دونك كي تعمل لنا تكليكي لنا اي بان اوتوماتيكمون تقلبو.
هذه فونكسيوناليتي موجودة بارتو كان عند تونسير. دونك احنا باش نسكرو السيت on va rechercher le même vol اللي شفناه لنا, on va le rechercher sur le site de Opodo. Donc on met rechercher. لازمني pop up هذا لازمني je l'active. donc transaction تبعث لأوبودو. أوبودو قاعد تلوج, نستناو شوية. donc منعرفش كيفاش اما سي لو ميم فول يكوت 400 يورو, وعند تونسير يكوت 612 يورو. دونك هذا 30 ديسمبر حتى 2 جانفي. لو ميم فول نثبتو فيه 11h30 30 samedi غدوة, و le retour, donc le retour il est pour le mardi 2 janvier. donc معناها شوفوا معناها كيفاش إذا كان باش نقص, أنا مانيش باش نقص, عنده بودو ربحنا 200 يورو, وعند تونسير أكثر حتى 200 يورو. معناها سي لو ميم فول, معناها سي تونسير تعطيك قداش سومو نهار السبت, ومعناها حكاية توقف المخ كيفاش معناها الغتور نهار الثلاثة اللي هو الفول طالع من تونس معناها, وساكوت غيان دي تو الفول من تونس كوت 454 يورو. هذايا معناها باش نقولها, اما تونسير لا فكرت لا في العباد اللي يخدموا باش يجيبوا هالفرنك باش ياخذوا التيكيات, بالكشي العبد اللي يحب يروح مريض, بالكشي مروح على فرح, بالكشي مروح باش يشوف العائلة, بالكشي مروح باش يعزي الناس, بالكشي مروح على موت. ما عمري بالعمر ما ريت تونسير عملت إفور نهار وقالت اللي عنده سيرتيفيكا ينجم ياخذ من ريدكسيون على الفول 25%, ولا اللي باش يمشي يعزي باش يروح على موت ولا على جنازة ولا حاجة, ماهوش باش يروح باش يعمل فاكون, يروح باش يشوف بلاده, باش يشوف عائلته, باش يشوف أمواته. هذه حاجة جراف معناها, خاطر ابخي تو الواحد الفلوس هذوما يختم عليهم, نختموا عليهم الكل. كي تجيو تشوف كالكولي قداش تتكلف في تونس خي دو كاربورون ويشريوه بالدينار, كي يعبيو الكيروزين في الفول دو روتور يعبيو من تونس نحسبوا 400 يورو, دونك فوق المليون الفول. هذا إذا كان خدينا عنده بودو 612 يورو فوا 2,78, دونك 1,700,000 هيك في الفارغ. معناها أنا شنو عملت توا؟ ضيعت 10 مينوت وين اخترت لو سيت ألمان, وأنا من أول الدنيا نقص على السيت ألمان, عمري بالعمر ما قصيت على تونسير, يمكن مرة بعد ما ثبت في البلايص الكل اللي هو نفس البري. دونك لافونتاج من السيت بروتوتيب اللي عملته هذا اللي واحد معناه يبو rapidement changer le destination, la date et effectuer une deuxième recherche. Donc par exemple إذا كان نقول أنا لا باش نمشي من تونس لفرانكفورت من le 30 حتى يكشي le 2, donc je vais automatiquement mettre rechercher. donc نستناو شوية باش نشوفوا deuxième proposition. دونك احنا توا قلبنا نشوفوا قداش يتكلف الفول من تونس لفرانكفورت الي روتور. دونك كيما شفنا عند تونسية يتكلف 600 يورو, عنده بودو 400 يورو. توا عنده بودو من تونس التوانسة يخلصوا أقل منا بياسر, معني يخلصوا 200 يورو أقل. هذه زادة سابوز ان بروبليم, خاطر احنا زادة اللي مواطنين بالخارج زادة لازمتنا نخدموا على فلوسنا, والدنيا غلات مش قبل كانت الدنيا رخيصة. دونك هذا السيت متاع بودو. دونك شنو استخلصنا من الحكاية هذه؟ كي باش تمشي من تونس لبرا قص على تونسير,
كي باش تمشي من برا لتونس قص على اوبودو ولا سيت ألماني وما تقصش على تونسير، وماذا بيك تشوف الأسوام على السيت متاع تونسير وعلى لي سيت الآخرين الكل باش تاخذ أرخص تيكي ممكن. دونك كيما وريتكم زاد قبل باش نرجع للتالي toutes les options ou sélections les aéroports اللي اخترتهم وكل شيء ils ont été effacés. Alors que l'avantage من السيت اللي عملته هذا اللي je peux معناها changer معناها les paramètres la date et faire une nouvelle recherche خاطر اوتوماتيكمون فينيتر جديدة باش تتحل. هذا اللي حبيت نقوله. دونك الرجاء من جماعة تونسير يحسنوا الساعة لو سيرفيس ريزيرفي اشتي، وفي الحلقات الجايين باش نمشي سكسيسيفمون دو فاسون ايتيراتيف باش نوريكم لي زوتر سيرفيس. دونك باش نبدا بلي سيرفيس الموجودين اللوطا على فيرتيكال، وباش نمشي سور لو منو باش نمشي نشوف لكم لي سيرفيس الموجودين على لوريزونتال. دونك نشكركم على حسن المتابعة، ونشوفوكم مرة أخرى في حلقة جديدة على قناة قيس القارة التونسية.